عبد الرحمن، سادتي وسادتي، اهلا وسهلا بكم في هذه الامسيه الكرويه من ملعب 7 نوفمبر برادس، حيث سيحتضن هذا الملعب دورة المتوسط بعد قليل قمة لقاءات هذه الجولة السابعة للرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم بين الترجي الرياضي التونسي والنادي الإفريقي. طبعا لقاء اجواء فريقين بالنسبه اللي التحقوا بنا الان. نبداو بالنادي الافريقي اللي ينزل ضيف في هذه المباراه على الترجي الرياضي التونسي. اذا علي بوبنيجل في حراسه المرمى، باب توري، جمال الرحومه، يامن بن زكري، محمد المكشر، وسام بن يحيى، الاسعد الورتاني، اسامه السلامي، جول كايتا، درامان تراوري، ومحمد السليتي. بالنسبه الى تشكيله الترجي الرياضي التونسي: حمدي القصراوي في حراسه المرمى، وليد يكن، وسام البكري، خالد بدره، العربي جابر، سيف الله المحجوبي، احمد بن يحيى، مراد المالكي، علي الزيتوني، ماركوس دوس سانتوس، وامين الطيف. كره لضربه بدايه هذه المباراه بإدارة هذا الحكم الإيطالي، بالمناسبة يعطي إشارة الانطلاق المباراة. قلت بالمناسبة لقاءه الثاني في رادس. أحمد بن يحيى ومخالف جول كايتا بس المحافظة على كورته، يمركوا السليتي الباهي داخل منطقة الجزاء، توري والتوزيع. ما فما حد. أول محاولة هجومية خطيرة كانت على دفاع الترجي الرياضي التونسي. لمسة من محمد المكشر، طويلة من محمد المكشر، ويخرج القصراوي ياخذ هذه الكرة، واصطدام عفوي كان بين مهاجم النادي الافريقي وحارس الترجي الرياضي التونسي. هي عادة كانت كرة طويلة من محمد المكشر في اتجاه تراوري، ويخرج القصراوي ياخذ هذه الكرة امام تراوري. طبعا يبقى على الميدان الحارس حمدي الترجي. تتنفذ طويلة وفرصة لصالح الترجي الذي تضيع. يخرج علي بوبنيجل، ما ياخوش كورته، وتضيع فرصة. العربي جابر تشاهدوا في اللقطة في القائمة الثانية، كانت كرة ما ياخوش كورته علي بوبنيجل وعربي جابر. تسديدته الرأسية فوق بوبنيجل. تتنفذ المخالفة فوق مرمى الحارس علي بوبنيجل من وليد يكن أمامكم، ظهير الأيمن الترجي الرياضي التونسي. جرب حظه في هذه المخالفة وتسديدته تمر فوق المرمى. الكي مازال محافظ على كورته في عوسط الكرة، يمر الكرة لطيف التسديد، وعلي بوبنيجل باغت مهاجم الترجي الرياضي التونسي. عادة تسديدة أيمن التيفي. صالح النادي الافريقي، أسامة السلامي في تنفيذ هذه الكرة الثابتة، يسدد جانبية باهية من أسامة السلامي، جانبية، ضربة مرمى، مخالفة مباشرة. هي عادة العملية، يسدد جانبية. مشان الكرة حمدي القصراوي حارس الترجي الرياضي التونسي. غرار هذه اللقطة يتحصل عليها النادي الافريقي على مخالفة باش يتولى تنفيذها أسامة السلامي ينفذ المخالفة وكرة جانبية. كانت فرصة جول كايتا. إعادة للعملية، التنفيذ من أسامة السلامي، التسديدة الرأسية نتاع جول كايتا جانبية. فملاعب من الترجي الرياضي التونسي ملقى على أرضية الميدان. طبعا حوار بين المدافعين والمهاجمين، خاصة محمد السليتي ودرامان تراوري داخل منطقة الجزاء. التنفيذ ترجع لصالح النادي الافريقي. فما الاسعد الورتاني يرفع كرة عالية،
وما ياخذهاش مراد المالكي، تمشي صالح نادي افريقيا. اسامه السلامي التمهيد والتسديد لجمال الرحومه بعيد على مرمى الحارس حمدي القسراوي. امامكم جمال الرحومه، كورته بعيده، ضربه مرمى لصالح الترجي الرياضي التونسي. وليد يكن، ماركوس دوس سانتوس، خالد بدره يتقدم بالكره. خالد بدره الوليد يكن في الجهه اليمنى، توصل الكره مراد المالكي سيف الله المحجوبي. المالكي من جديد يرفع داخل منطقه الجزاء، الكره المالكي ويخرج عليه بومنيجل والتسديد خارج المرمى. فرصه لصالح الترجي، كانت كره من علي بومنيجل ترجع من علي بومنيجل، والتسديد في مرة أولى، ثم دوس سانتوس بالراس. ترشيد اللاعب أحمد بن يحيى يسدد، ودوس سانتوس بالراس لكن كورته على العارضة. علي الزيتوني، لكن فيها تمشي لمحمد المكشر في اتجاه تراوري حافظ على كورته. درامان تراوري مر جول كيتا داخل منطقة الجزاء ويخرج حمدي القسراوي، والدفاع يبعد ونختار. فرصة بارزة لصالح النادي الافريقي في الدقيقة 42. كان توغل من درامان تراوري في وسط دفاع الترجي، مر جول كيتا يدخل داخل مناطق الترجي، يتعرضوا في مرة أولى الحارس حمدي القسراوي، تتجاوز الكرة والدفاع عن طريق العربي جابر في آخر لحظة يبعد الكرة للتماس. كانت فرصة كبيرة لصالح النادي الافريقي. هي إعادة للعملية، يرجع الكرة، تمشي الكرة محمد السليتي، كل الكرة وصلت محمد السليتي، حاول يعكس هذا الهجوم لصالح النادي الافريقي. وطبعا مخالفة على كل الحكم لصالح النادي الافريقي. هي في الحقيقة امور معناها ما عندهاش قيمة، لكن الكرة من محمد السليتي ربما ما كانش متفتن، حب اللاعب يرجع الكرة جمال الحومة للترجي الرياضي التونسي، باعتبار ان حمدي القسراوي عندما محمد السليتي تعرض الى اصابه خرج كره للتماس، لكن محمد السليتي ربما دون قصد على كل حاول يعكس الهجوم لصالح النادي الافريقي، يتيح ويتحصل على مخالفه. نحبوا اللقاء يدور في كنف الروح الرياضيه، علاقات كانت اخويه بين اللاعبين فوق الميدان، لعبوا مع بعضهم في المنتخب الوطني. على كل ترجع الامور الى نصابها بتدخل حازم من الحكم الايطالي ومخالفه لصالح النادي الافريقي. وفي التنفيذ باش يتولى تنفيذ المخالفه زوج دقائق تجاوزناهم الوقت الاضافي. خالد بدره تحصل على انذار، وهو الانذار الثاني في صفوف الترجي بعد امين الطيف. المخالفه في التنفيذ السلامي والسليتي كذلك. اذا خالد بدره ومحمد السليتي كلاهما تحصل على انذار، والمخالفه من اسعد الورداني في اتجاه جول كيتا بالراس، وترجع وفما مخالفه لدفاع الترجي. يقول الحكم رودومونتي مخالفه لدفاع الترجي التونسي. 3 دقائق في الوقت الاضافي، بينما اضاف الحكم الايطالي دقيقتين فقط. وفي هذه اللحظه بالضبط يعلن الحكم رودومونتي نهايه الشوط الاول بالتعادل بين النادي الافريقي والترجي التونسي دون اهداف. الطيف والحكم رودومونتي طبعا باش يعطي بعد قليل اشاره انطلاق الشوط الثاني. رودومونتي رفع الورقه الصفراء في 3 مناسبات في الشوط الاول، زوز في بالنسبه للترجي التونسي خالد بدره ومنير طيف، وورقه صفراء في وجه
لاعب النادي الافريقي محمد السليتي، وانطلاق الشوط الثاني. يامن بن زكري لأسامة السلامي، طويلة في العمق، محمد الثاني، التعادل دون أهداف بين الفريقين. وليد يكن في تنفيذ هذه المخالفة، تتنفذ من وليد يكن، وتسديد الرأسية والهدف الأول. الهدف الأول عن طريق العربي جابر، الهدف الأول لصالح الترجي الرياضي التونسي. كانت مخالفة في القائم الثاني، والعربي جابر بتسديدة رأسية إغالة الحارس علي بومليجين، ويفتتح النتيجة لصالح الترجي الرياضي التونسي. قلت قبل تنفيذ المخالفة 3 دقائق ونص منذ انطلاق الشوط الثاني، تقريبا في الدقيقة 49. دقيقة 49 العربي جابر يفتتح النتيجة لصالح الترجي الرياضي التونسي. أو وليد يكن في القائم الثاني. إعادة، والعربي جابر يفتتح النتيجة لصالح الترجي الرياضي التونسي. أو مانكوب سحب الهدف. طبعا فرحة أنصار الترجي الرياضي التونسي بهذا الهدف، هذه فكرة على أنصار الترجي الرياضي التونسي بعد تسجيل العربي جابر الهدف. كرة تقطع من دفاع الترجي خالد بدرة، باهية العملية من دو سانتوس. علي الزيتون يحاول يباغت من بعيد، وأيمن التيفي يحاول يباغت من بعيد. أيمن التيفي كان الحارس علي بونيجي كان متفطن. ترجع الكرة من جديد لهجوم النادي الافريقي، لكن تدخل وسام البكري في محور الدفاع. رجع محور الدفاع وسام البكري يحط الكرة في التماس. إعادة محاولة المباغتة من علي وسام بن يحيى. جول كيتا وسليتي يوزع سليتي، والدفاع يبعد هذه الكرة، وتراوري وممتازة من القسراوي، ممتازة من تراوري ومن القسراوي. لقطة فنية ممتازة من مهاجم النادي الافريقي ومن حارس مرمى الترجي الرياضي التونسي. نعاودوا نشوفوها بالصور البطيئة، كانت لقطة فنية قلت ممتازة من هذا اللاعب درامان تراوري، حتى الإضافة لخط هجوم الترجي النادي الافريقي، ومن الحارس الواعد حمد الله القسراوي يفسخ هدف تقريبا 100%. ترجع الركنية، التوزيع، والقسراوي ياخذ الكرة. القسراوي ياخذ هذه الكرة امام مهاجم النادي الافريقي نبيل المساوي. شيخ كان جول كيتا هو التغيير الاول في هذه المباراه. اذا نبيل المساوي مهاجم. شيخ في التنفيذ اسامه السلامي ينفذ اسامه السلامي، والتسديد على العارضه، والحارس على العارضة، والحارس يحق الكرة. تسديدة على ما اعتقد من محمد السليتي. هو التوزيع محمد السليتي، تسديدته تصدم بالعارضة وياخذها الحارس حمدي القسراوي. فرصة لصالح النادي الافريقي من دفاع الترجي. الاسعد الورتاني، اسامة السلامي والسليتي، وفرصة أخرى فوق المرمى، فرصة أخرى في على النادي الافريقي وعلى المهاجم محمد السليتي. فرصة أخرى في أقل من دقيقة تقريبا، نفس المهاجم زوز فرص. فرصة أولى يهدرها كرة الرأسية على العارضة، وهذه الفرصة الثانية محمد السليتي بعد تمهيد ممتاز من أسامة السلامي في صفوف الترجي التونسي. يخرج دو سانتوس ويدخل يودي، داميان يودي ياخذ مكان ماركوس دو سانتوس. هو التغيير الثاني في المباراة والتغيير الأول. توري يوزع وترجع الكرة من دفاع الترجي والتسديد، والكرة ما زالت عند النادي الافريقي. السلامي حاول يوزع، يقول الحكم ركنية لطالب ابناء النادي الافريقي بضربة جزاء، لكن الحكم يقول ركنية لصالح خالد بدر طويلة.
في اتجاه علي الزيتوني. علي الزيتوني معاه يمن بن زكري. علي الزيتوني يبعد من بن زكري. والحكم كرة تردد